والحوت ولينا ناكلوه مع ضيافة صاحبي. علاش بوكرش ديال الدليحه غتشبعوا الحريره؟ نتوما بزاف عليكم الحوت. يلا بسرعة، الاذان قرب. شنو؟ مدويتش. انا اللي دويت معاكم. شوية عليكم اصاحبي، العشاء تتكلم. واك واك، عباد الشفا الشفا. سكتينا يا جباد البلا، ما سمحتيش ب 100 درهم؟ ايوا هاي مشات 100 درهم، مشات داها الواد، لا حوت لا 100 درهم. فيها خير، كنتو غتخنزوني بريحه الحوت. مشات 100 درهم، مشات الحوته. ايوا هذه هي وقت الشيطاني ديالك، راه ما عندك. شنو كتقصد؟ فين الحوته؟ وعلى ان تقولبوا ماشي لقيناها ميته.